السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لو ريفوني سالاريو. اول حاجه غادي نشوفوا فيها في لي تيب دو ريفوني نبداو بلي ريفوني سالاريو. شوفوا واحد لي ديفينيسيون تاعو اي لامبو سور لو ريفوني دون سون ريديفابل لي سالاري. شكون اللي كيخلص الصافي ديال هاد لي ريفوني سالاري؟ هما لي سالاري، هما الموظفين. au titre de leur rémunération. Elle est prélevée à la source mensuellement par l'employeur et versée au précepteur des impôts. شنو كتسمى ملي تسمع بريلفي على سورس؟ صافي دير قبل ما يوصلك الصالير راهم كيقلعوا لك داك المونطون ديال لامبو، كيقلعوا لك داك المونطون ديال لامبو قبل ما يوصلك الصالير. انت فاش كيوصلك الصالير كيوصلك الصالير نت، يعني كيكونوا ديجا قالعين لك منه المونطون ديال لامبو. شنو غادي نشوفوا في هذا الفيديو؟ غادي نقسموه جو بونس ل 3 بارتي. الاول غادي نشوفوا فيه كيفاش كنحسبوا سالير بروت او لو سالير الاخر سالير بروت بلس دوزيام اليمون شنو غادي نشوف فيها سالير بروت امبوزابل. دونك نبداو اول حاجه اللي هو سالير بروت جلوبال. سالير بروت جلوبال كيكون هو كنتقسم لبزاف نتاع الاخر. هو النومبر دور نورمال فوا لو تو دورير نورمال اللي هو سالير دو باس جلوبال، بليس كنزيدو عليه واحد لي زور سيبليمونتير، بليس كنزيدو لي بريم، بليس كنزيدو لي زانديمينيتي، لي زالوكاسيون فاميليال اي لي زافونتاج اي لي بونسيون دو روتريت. دونك كاملين هاد لي زيليمون كاملين المكونات اللي كيتكون منهم السالير هما اللي غادي نحسبوهم دابا. غادي نحسبو سالير بروت جلوبال. دونك سالير دو باز، سالير دو باز جلوبال شنو كيساوي؟ نومبر دور نورمال، يعني شحال كتخدم. مثلا انت كتخدم نومبر دور كتخدم 50 ساعه. عطيت اكزومبل ما هي جو بونس لا ليميت في باغ سيمين جو بونس شي 48 ساعه ولا بحال هكا، فوا لو طو اورير نورمال شحال كيخلصوك لكل ساعه. مثلا كيعطيوك مثلا 30 درهم للساعه، دونك غادي تكون مثلا ديك 50 ساعه اللي هي 50 نومبر دور فوا لو طو اورير نورمال اللي هو شحال كيعطيوك 30 درهم للساعه. اذا كتشوفوا هنا لو طو نورمال حيتاش كاين في لو كا ديال لور سيبليمونتير، يعني فاش كدير السوايع الاضافيه يعني كيكون مختلف عليها في الحساب. دونك هذه هي باش كنحسبوا سالير دو باس، كنديروا نومبر دور فوا لو طو اورير يعني البري ديال شاك اور. نوتي بيان غير باش تعرف السميك سالير مينيموم اللي كيكون 14.81 باغ اور، يعني المينيموم سميك كيكون 14.81 درهم لكل ساعة، ومونسيالمون يعني هو 2828.71 باغ موا. بالنسبة هذه لا لوا د فينونس نتاع 2020 جوب راه عاد زادوا لهم وقيلا شي 10% ولا ما عقلتش بالضبط شحال زاد، المهم هذه على حساب لا لوا د فينونس تاع 2020. بالنسبة للسماك، سماك شنو الفرق ما بيناتهم الاخر؟ سماك كيكون تاع السيكتور اغريكول اللي كيخدموا في الفلاحه وداكشي. هو هادوك ما كيحسبوش السماك ما كيتحسبش بلور مي كيتحسب باغ جور، كيخدموا كيما كنقولوا طالب النهار السالير نتاع النهار كيكون باغ جور مينيموم هو 76 درهم فاصلة 70 باغ جور على حساب لا لوا د فينونس تاع 2020. هادو يعني كاع لي سالير راهم جو بونس زادوا واش 10% ولا ما بقيتش عاقل بالضبط، المهم زاد فيهم واحد النسبه في هذا في 2020. كاين دوزيام كا اللي كيكون داخل في السالير بريت جلوبال هو اور سيبليمونتير السوايع الاضافيه. شنو كديرهم باش كتحسب السوايع الاضافيه؟ نومبر دور سيبليمونتير فوا لو طو اورير نورمال، يعني بشحال كتخدم نومبر دور سيبليمونتير. يعني مثلا خدمت واحد 6 تاع السوايع اضافيه في ديك السيمانه، دونك هذه دير هنا 6 فوا لو طو اورير نورمال شحال كتخدم في الحاله العاديه شحال كيخلصوك في النهار. مثلا كيخلصوك ب 30 درهم نقولوا بحال في هذه الحاله، دونك ديرها فوا 30 درهم. هذا الذي يخرج لك فوا شحال غادي تضربه؟ غادي تكون 1 بلس واحد لو طو ديال اور سيبليمونتير. علاش؟ حيتاش في لي زور سيبليمونتير ما كتخرجش بلو طو نورمال، كيكون عندك واحد الزياده، واحد الزياده مثلا الا زدت يقدروا يزيدوك 25%، يقدروا يزيدوك 75%، يقدروا 50% على حساب الاخر. غادي نشوفوا كيفاش كتحسب هاد 25% ولا باش كي تعرف لو طو دو اور سيبليمونتير كتشوف هاد الاخر طو دو ماجوراسيون دي زور سيبليمونتير. دونك الا كان لوغير خدمت ما بين 6 اور اي ما بين 6 ديال الصباح و 9 ديال الليل كتسمى هذه الفتره العاديه ديال النهار، وكان في جور اوفرابل يعني جور ديال الخدمه عادي. دونك الا كنت خدمت في النهار وخدمت في واحد لو جور اللي عادي يعني كاين فيه الخدمه بحال الاثنين ولا الثلاث ولا الرباع ولا الخميس ولا كتزادك واحد 25% على السالير اوغير. دونك هنا شحال غادي دير؟ غادي دير مثلا ديك خدمت 6 سوايع فوا لو تو اوغير نورمال اللي هو 30 درهم فوا 1 بلس 25%، صافي دير 1.25% غادي تكون عندك هنايا.
الا كانت خدمت من 6 ل 9 تاع الليل وكان عندك جور فيغي، مثلا خدمت في نهار السبت ولا الحد، الا كان عندكم مثلا عندكم الروبو نهار الحد وانت خدمت نهار الحد ولا خدمت نهار العيد، شحال غادي تكون؟ خدمت في النهار وخدمت نهار جور فيغي او دو روبو، شحال كتكون؟ 50% دي سالير اوغير. عقل هنايا دو روبو، يعني تقدر تكون انت شاد كونتي ويلغاو لك مثلا تزيد دوك لي زور سوبليمونتير، واخا تخدمهم باثنين ولا 4 ولا اللي هما الخدمه، مي كتسمى دو روبو. يعني شحال كتزاد لك؟ 50%، يعني هادشي هنا غادي تكون 1.50 اللي هي 50%. الا كنت خدمت ما بين اونتر 9 ديال الليل 21 اور اي 6 اور، يعني 6 ديال الصباح، شحال؟ وجور اوفرابل يعني جور نورمال، شحال كتكون عندك؟ تزاد لك 50% دي سالير اوغير. الى ما بين 9 و 6 ديال الليل او في جور فيغي او دو روبو كتزاد لك 100%. دونك شحال غادي تكون؟ الا كانت هنايا 50% غادي تكون 1.5، والا كانت 100% دونك غادي تكون عندك فوا 2، يعني هذيك السالير ديال طو اوغير نورمال غادي تضرب لك في 2، يعني داكشي اللي كتشدو في الحاله العاديه غادي تضرب لك في 2 الا كانت 100% نتاع الماجوراسيون. دونك هذه باش كنحسبوا لي زور سوبليمونتير. كملنا هاد لي دو éléments غادي نشوفوا لي بريم. Les primes, une prime est une somme accordée aux salariés à titre d'encouragement ou de récompense. Les primes هما مثلا فاش كتحقق مثلا انت عندك علاقه بالمبيعات وداكشي، ملي كتحقق واحد الشيفر دافير ولا الاخر ولا تبيع لهم شي ولا تكبت لهم شي مارشي ولا كيعطيوك دي بريم، دوك لي بريم كيكونوا بحال دونكوراجمون ولا، دونك حتى هادو كيتزادوا للصالير. عندنا فيهم بريم دو روندمون، يعني الروندمون تاعك، بريم دو ريسبونسابيلتي، لو تروازيام موا، كاين اللي كيديروا تريزيام موا اللي كيكون في لي بريم، بريم دو ريسك، مثلا كتكون عندك الخدمه وفيها واحد الريسك، كاين مثلا دوك فوت الطرف نتاع لو عندهم دوك اللي كيخدموا في الاخر في المصانع والاخر، وهذه اللي كيتوسخوا بزاف كيعطيهم واحد الحاجه ديال ساليسيون ولا ما بقيتش عاقل عليها، ديال داك الخدمه في داك لو ريسك ديال داك الاجواء ديال هذه وداكشي اللي كيطلع في لي بوطو وداكشي. وعندنا بريم دونسيانتي، دونك مثلا في لي بريم دونسيانتي مثلا عاوتاني كتكون عندك واحد الاخر واحد البريم. Notez bien, prime d'ancienneté est la seule prime qui constitue un droit pour le salarié et donc obligation pour l'employeur. هادو كاملين بريم دون روندمون اكسيتيرا الاخر كيكونوا اختياريين، انا لونتربريز مثلا درت واحد لو روندمون مليح ولا ريسبونسابيلتي ولا تعطيك بريم، مي هاد بريم دونسيانتي كتكون اوبليغاتوار، خصها تعطيك. فوقاش كتشوف اوبليغاتوار؟ كتكون عندك على حسب الاقدميه ديالك. بريم دونسيانتي شنو كتساوي لك؟ سالير دو باز، يعني السالير دو باز ديالك عادي، بليس لي ماجوراسيون بوغ اور سيبليمونتير اللي الا كنت خدمتي اور سيبليمونتير في داك لو موا ولا، فوا لو طو. هاد لو طو مين كنجيبوه؟ كاين عندنا واحد لو طو نتاع لي بريم دونسيانتي، غادي نشوفوهم دابا. الا كتشوفوا اي اليمون رانا كنشوفوه هنا كتلقاني داير لك لو طو وداير لك كلشي، يعني بلا ما تنوطيو الاخر غادي نحط لكم الفيشي وخدم به هكا. الا كنت عندك اونسيانتي 2 زون دونسيانتي، الا عندك خدمت واحد 2 زون دونسيانتي عندك الحق في واحد السالير ديالك يزيد ب 5%، يعني ب 5%. الا كانت خدمت 5 كتكون عندك لو طو ديال لونسيانتي بريم دونسيانتي 10%. الا كانت 12 دونك تكون 15%، 20 20%. الا كانت 25 عام للفوق كتكون عندك 25%. داكشي علاش راك شحال من مره كتهضر مع شي واحد كيقول لك الاقدميه وانت مع دامك تزيد في الخدمه وانت يزيد لك في الصالير، راه ماشي غير الغوندمون ديالك والتعلم ديالك اللي كيزيدك، حتى ديك الاقدميه ديالك والاخر يعني كتزيدك. علاش كيزيدوك؟ انه انت ولات عندك خبره وليت الاخر، يعني بحال اللي كيعوضوك ديك الخبره اللي تزادت عندك وكذا من دوك المعارف اللي عندك اللي غادي تساهم معاهم بها في لونتربريز، وهذه راه اوبليغاتوار نتاع بريم دونسيانتي. دونك شنو قلنا كيفاش مثلا انت خدمت 10 دونك شحال غادي يكون عندك؟ غادي يكون عندك مازال ما وصلت 2 اللي تكون 15%، غادي تكون هنايا في 10%. دونك 10 10 سنين تكون عندك 10% تاع الزياده. دونك كيفاش غتحسبها؟ غادي تكون عندك مثلا سالير دو باز بليس دوك لي ماجوراسيون المونطو تاع لي ماجوراسيون تضربها في 10%، غادي تكون هي البريم دونسيانتي حتى هي كتزاد في الصالير. نشوفوا ليليمون اللي من بعدها لي زانديمينيتي. لي زانديمينيتي هما واحد التعويضات مثلا على السفر ولا على شي حاجه. Ce sont des sommes versées aux salariés en remboursement des frais qu'il a engagés pour l'exercice de sa fonction en préparation d'un dommage, les indemnités constituant un complément de salaire. مثلا ملي كدير شي ديبلاسمون، واش داك الديبلاسمون تخلصه من جيبك راه غادي يعطيوك التعويض عليه، دونك هذاك حتى هو كيدخل مع الصالير.
ملي كدير المهم اي حاجه كدير شي فونكسيون ولا شي حاجه ولا هذه كيعطيوك واحد التعويض عليه. هاد لي زانديمينيتي مقسمين لواحد لو دو زيليمون، كاين وحدين سومي على لامبو يعني خاضعين للضريبه، ووحدين اكسكلي دو لا باز امبوزابل يعني غير خاضعين للضريبه. سومي على لامبو شنو هما؟ لي زانديمينيتي دو فونكسيون دو لوجمون، ملي كيعطيوك لو لوجمون مثلا شي مره ما يعطيوكش فلوس مي يعطيوك واحد لو لوجمون. congé payé, d'encadrement, de départ à la retraite. Donc, les indemnités qui sont soumises à l'impôt. Ou on a exclu de la base imposable et non soumis à l'impôt. On a le cas des déplacements, habillement, licenciement, nourriture, au panier, au repas. Maintenant, le panier de repas, les entreprises, c'est au secteur public, جو بونس كاين اللي كيكون على حساب لو كارت ديالك كيكون مثلا ما بين 20 حتى ل 40 درهم، وكاين اللي عندهم اكثر ديال البري دو روبا، حيت الاكثريه ما كيكون عندهم تو كونتيني كتكون عندهم واحد الاستراحه ديال 30 دقيقه. دونك هذه كيقول لك فوالا باش تشري ماكلتك وداكشي. وكاين اللي كيديروا لهم ديال ديبلاسمون بحال لو ان او دايرين لهم ديبلاسمون ديال الاخر ديال ما بين شحال. الا كان عندك مثلا بعيد على الخدمه يا اما كديبلاسا بالاخر باللوطو يعني كيعطيوك ديال الغازوال وداكشي، الا ما كنتش كديبلاسا يعني كيعطيوك ديال داك الترونسبور وداكشي. يعني هادو كاين دي سيرتو لي زونتربريز بوبليك لي زابليسمون بوبليك كيكون عندهم هاد الاخر هاد لي زانديمينيتي. ثاني حاجه اللي غادي ندخلوها هما لي زالوكاسيون فاميليال. Les allocations familiales sont des prestations versées aux salariés ayant des enfants à charge. اللي كيكون السالاري عنده واحد لي زونفون كنعطيو له واحد التعويض على دوك لي زونفون كتسمى allocation familiale. Leur montant s'élève à 300 درهم d'après juillet 2019. Donc ولا 300 درهم انطلاقا من juillet 2019 جو بونس قبل كانت 200 درهم هذه باغ موا، يعني 300 درهم الا كان الوالد ديالك كيخلص عليك راح يقول له عطيني 300 درهم دابا باغ موا اي باغ اونفون. شاك اونفون كناخذوا عليه 300 درهم، مي كاين فيها واحد لا ليميت بوغ لي 3 بروميير، يعني لي 3 بروميير عندك 3 ولاد غادي تاخذ عليهم 300 درهم الواحد. مي الا عندك 6 ولا 4 ولا كتاخذ على الولد 3 الولد 300 درهم اي لي زوتر اي 36 درهم باغ موا اي باغ اونفون بور لي 3 سويفون. عندك الحق في 6 ماكسيموم، او 3 الولد كتاخذ عليهم 300 درهم، او اللي من بعد دوك 3 مثلا عندك 3 اخرين كتاخذ عليهم 36 درهم اي باغ اونفون شاك موا. دونك هذه راه شاك موا. دونك حتى هي هاد لي زالوكاسيون فاميليال كيدخلوا في الكالكيل ديال السالير حيت راه كتدخلوا كيعطيوه لك. L'enfant ne doit pas dépasser, mais باش تستافد من الاخر l'enfant ne doit pas dépasser 12 ans ما يكونش فيه 12 ans ولا 18 ans lorsque l'enfant est placé en apprentissage. الا كان عاد مازال كيقرا دونك كيكون عنده الحق انه يبقى معاه حتى 18 ans. Et à 20 ans lorsque l'enfant a obtenu son baccalauréat et qu'il poursuit ses études. دونك الا كان كيكمل كتوصل معاه حتى ل 21 عام الا كان خدا الباكالوريا ديالو وكمل قرايته يوصلوا معاه حتى ل 21 عام وهو كياخذ هاد لي زالوكاسيون فاميليال. مي عندنا اوكي ليميت داج بور لي زونفون هانديكابي نو ديسبوزون با دو ريفوني ستابل. الا كان عندك دي زونفون هانديكابي دونك ما كتكونش هاد لا ليميت نتاع 12 ولا 18 ولا 20 كتكون طيله الحياه ديالهم كتاخذ هاد لي زالوكاسيون فاميليال 300 درهم باغ موا. Notez bien les allocations familiales constituant des prestations à caractère social exclues de la base imposable. Donc هذه فاش غادي نحسبوا لا باز امبوزابل غادي نقصوها حيت ما كيكونوش خاضعين للضريبه هي كتسمى غير بريستاسيون كاركتير سوسيال. ثاني الحاجه الاخرى اللي باقي نزيدوها هما لي زافونتاج الامتيازات. Ce sont des allègements des dépenses personnelles pour le salarié prises en charge en totalité ou en partie par l'employeur. Ils peuvent être en argent ou en nature. Les avantages كاين فيهم دو كا يا اما اون ارجون يا اما اون ناتور. نشوفوا في لو كا نتاع اون ارجون. ملي كتكون تخلص واحد الوايد سالاريي الشركه كتخلص عليك الوايد ديالك سي فري دو فواياج بارتيكولير. ملي كدير شي فواياج كتخلص عليه واحد الفواياج هذا فوالا كيكونوا في دي زونتربريز كبار. ما لي زونتربريز ديالنا الا عطاوك السالير ديالك شكون كيعرفك. سي فري ميديكو الا كان مريض ولا كتخلص عليه الاخر. سي كوتيزاسيون بيرسونيل على لاسيرونس كتخلص عليه لاسيرونس اكسيتيرا. هادو ا كاركتير ce sont des avantages en argent. وتقدر يكونوا les avantages en nature. تعطيه لو لوجمون تعطيه واحد البلاصه فين يسكن. دي دوتاسيون اون برودوي كو او فون دونك تعطيه واحد لي برودوي من الاخر من دوك لي برودوي اللي كيبيعوهم ولا الاخر. فواتور دو سيرفيس تعطيه لي فواتور دو سيرفيس هذا هي الدوله اللي كتعطيها عباد. دونك كامل هادو كيكونوا دي زيليمون اللي تقدر سون دي افونتاج. دونك بويسكو كيكونوا افونتاج دونك كيدخلوا مع لو سالير ديالك. اخر اليمون اللي غادي نشوفوه les pensions de retraite sont des allocations versées par les entreprises ou les administrations publiques
à leurs salariés en rémunération de services passés et en application de dispositions légales ou conventions. Les pensions de retraite sont également des allocations versées par les organismes de retraite, مثلا les كتعطيك CNSS, CMR ou la CIMR, caisse marocaine de retraite. ما بقيتش عاقل على هذا شنو كتعني. Ou les compagnies d'assurance. Donc هادو كاملين ce sont ملي كيعطيوك واحد les allocations versées par les organismes كيتسمى pension de retraite. Donc حتى هما كيدخلوا في لو كالكيل ديال سالير دو باز، يعني السالير ديالك، الدخل ديالك ولا السالير ديالك، المرتب ديالك كيكونوا داخلين فيه كاع لي زيليمون. لي بونسيون شفنا لي زافونتاج، شفنا لي زالوكاسيون، شفنا لي زانديمينيتي، شفنا لي بريم، شفنا لي زور سوبليمونتير، شفنا سالير دو باز. دونك كاملين هادو كتجمع سالير بغيت جلوبال. وفي فاش نديرو ليكزارسيس من بعد غادي نديرو كاملين هكا نحطوهم في طابلو باش كنجمعوهم، باش كنشوفوا لي كالكيل ديالهم بشي حاجه ابليكابل باكزارسيس. دونك هادشي اللي كاين في هاد ليكزارسيس. فيديو جاي ان شاء الله غادي نشوفوا دوزيام بارتي في هاد لي ريفوني سالاريو باش نزيدو نافونسيو في لي زوتر تيب. دونك السلام عليكم.